Express yourself. مساء الخير جميعا، ونرحب بكم في الحلقة الثالثة من بو على التابو. عندي سؤالين إلكم. هل أولاد الزمن هلأ نحن فيه كتير أذكياء؟ Absolutely. هل أجدادنا وأهالينا أغبى؟ Absolutely not. ما بتحسوا إنه نحن شوي عم نفش خلقنا بأهالينا بس يطلبوا المساعدة بالتكنولوجيا وعم نحسسهم إنه هن أقل من ما هن بس لأن نحن ما عنا صبر؟ نبوع هالتابو صراحة. في شي مرة شفته صبي أو بنت مثلا their parents asked them إنه mom can you help me and the kid was like إذا أنا حكيت هيك مع أمي 10 years ago she would have whooped my behind. طريقة الحكي بين ال younger generation وال older generation now شوي it's crossing the limit and شوي it's crossing the red line. فبس تتفكروا بالأيام الماضية والصعوبات يلي تخطوها خصوصا النساء، خصوصا الامرأة بس كانت مثلا تقعد بالبيت ويفر جوزها ما تعرف إذا رح يرجع من بعد الحرب، يعني back then وباك على الأيام where we couldn't even vote. ما كان فينا مثلا نطلع من الباب نعمل اللي بدنا إياه، نلبس يلي بدنا إياه، ندرس يلي بدنا إياه. لازم تركزوا على قديه نحن تقدمنا من هالناحية وقديه تغيرت الأيام back then to now. وإذا أنا هلأ قارنت حياتي لحياة مثلا أمي وحياة أمها، القدرة بين النسوان ما كانت موجودة. ليه؟ لأنه ما كنا نعرف إنه عنا إياها. كل النسوان يلي تخطوا كل هالصعوبات وهن they got all the worst parts of this, they paved the way for all of us. هن فتحوا لنا الباب وفتحوا لنا هالطريق حتى نعبر وعن جد to go after كل طموحاتنا ونطبقهم. Did you know at one point كانوا يحطوا لنا اسمنا تحت اسم جوزنا على الباسبور؟ You didn't have your own. خليني أخبركم قصة. أنا ستة هي ولدت 4 صبايا، وثاقبت بوقت الحرب اضطروا هن يفلوا من بيروت ويطلعوا على الجبل مكان أأمن شوي، ولكن مدرستهم كانت بعدها ببيروت. كانت 6 توع الصبح تنزل 4 صبايا تحت الأزايف تسوق فيهم من الجبل على بيروت توصلهم على المدرسة، تنطرهم طول النهار 8-9 ساعات وترجع ترجعهم بالمساء. حسبوا انه 6 طلبت من حدا يعلمها السواقه ورفض، او تصوري رجل قال لا انت امرأة ما فيك تسوقي. قديه كان وقف هيدا الشيء من قدرة وعلم مثلا امي واخواتها. فبس حتى يطلب المساعده من الشخص ما فيكم بس تفكروا انه انا رح ساعده اليوم وبس، لازم تفكروا انه هيدي المساعده ممكن تفيدهم لسنين وتفيد اولادهم وبعدين تفيد اولادهم يلي هن انا، يلي هلا صار عندي الحريه والثقه بحالي انه في احكي اللي بدي اياه، في سوق وين ما بدي حتى تحت الازايف. تاني مرة حدا بيطلب مساعدتكم مثلا بالتكنولوجيا او كيف يفتحوا ايميل، كيف بوصل على الجوجل مابس، ما تحسسون انه هن اغبياء، انه اخ معقول ما عم تفهمها. جربوا حطوا حالكم محلهم وجربوا فكروا انه انتم شو فيكم تتعلموا منهم إلهم، يعني عكسوها. هن عم بيطلبوا مثلا how do I get there on this map application، انتم اسألوهم طب how did you used to get there without it. Try to think إنه هن عملوا قصص كتير أصعب that required so much more technicality and memory than we do. إذا شيء relative نحن الأغبى مش هن. فبس حدا يطلب منكم مساعدة بسيطة ما تفشوا خلقكم فيه. Our generation هلأ these children walking around with iPads. يعني أنا كنت أمشي مع قنينة الحليب وهن بيمشوا بالآيباد. It's because هن عم بيكبروا مع هالتكنولوجيا، ولكن أهالينا وأجدادنا ما وصل لهم هالفرصة. هن هلأ عم بيتعلموا من بعد ما تقريبا their brain is saturated. يعني كل شيء هن تخطوه، كل الصعوبات يلي they went through is so much more difficult than us trying to teach them Facebook or Instagram or how to use a YouTube channel. هن منهم أغبى منا ولا نحن أذكى منهم. It's all relative للأيام اللي نحن عايشين فيها يلي طريقة التعليم now we learn through computers and internet. بوقتها كل شيء كان مختلف. فاصبروا شوي عليهم وبوعى هالتابو انه هن اغبى منا، لانه ابدا منه صحيح. So what did you guys think of this topic? Is it something that you've suffered with? Is it something that was an eye-opener to you? Leave in the comments below.